طبعا سبحان الله، دائما الكريم تلقاه فقر وحاف نعال ما عنده. ليش؟ لأنه ما يعرف يضم اللي بجيبه مو إله، وعزيز نفس لا يعرف يمد ايد ولا يعرف ياكل مالات غيره. شلون تجي الفلوس؟ الإمام عليه السلام الله عليه يقول: ما من جمع مال أما من بخل أو حرام. زين هذا ما يعرف يصير بخيل وما يعرف يمد ايده وياكل حرام، دوم تلقاه فقر حصر عليه الفوح. يقولون وسبحان الله، يعني الله ما يتخلى عنه، يعني هذا الكريم مستحيل الله يفشله ويتخلى عنه يوم من الأيام، أبد مستحيل. يقولون بزمن النبي موسى عليه السلام كان اكو واحد كريم وعزيز نفس ومرته خوش مرة، بس دق الفقر، دق الفقر وصله للطين بحيث خبزه ما عنده ياكلها. فراح للنبي موسى قال له: يا نبي الله، انت كليم الله، وبلك تحاكي لربك يدير بال عليه ويفر القلوب شويه، انا يبس دقني الفقر حتصر علي الفوح، لقمه ما اكلها، بلكي تحاكي لي. حاكى، قال له: هذا باقية من عمره 20 سنة، 10 راح نعطيه يا زينات و10 يريد به الا وضعه، خليه يختار ال10، يريدهن اول لو يريدهن بالتالي. اجا هذا قال له هيك يقول: 10 تريدهن بالاول لو تريدهن بالتالي؟ قال له: عم انا صاير ازرق من الجوع، اتاني اللي بعد 10 سنوات تعطيني ال10 ذن اللي قدام زين، وذنك الله يدبرها مثل ما دبر ذن الفاتة. صبح الصبح لقى الخير مطشر بالباب، رزق. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اجى لمرته قال هيك الوضيع، قالت له: كان ما دام هن 10 سنوات ويخلصن خل نستغلهن ذن نفتح لنا مشروع بيهن. قال: شنو المشروع؟ قالت له: نسوي لنا مضيف كبير ونخلي له 4 بيبان من كل اتجاه باب، وتطب العالم تاكل وتروح ببلاش، نطبخ احنا 24 ساعة ما دام الخير ربك اعطانا اياه، ما دام ضقنا الجوع ودقنا الفقر ما نريد واحد غيرنا يشوف هذا الجوع ويشوف الفقر اللي شفناه احنا. لا فكروا يبنوا لهم قصر ولا فكروا يسووا لهم يجنوا لهم قبل العالم شو مثلا شو يصعد له جكساره لو كاديلاك، لا هو يجني حلال ويسوي له بيت يعني لا وترست بطنه وهدمه لي، هذا الاشياء البسيطه. ما فكروا بارواحهم، فكروا بالعالم المجاعه. خلصنا ال10 سنوات وفوقها سنتين، اجى للنبي قال له: خلصنا ذن نسيتوني؟ ايه حاكى النبي ربه، قال له: لا ما نسيناه، بس انا فتحت له باب وهو فتح 4 بيبان، معقولة عبد اكرم من عندي؟ خله عايش بالخير لما يموت. فمستحيل الله يتخلى عن واحد، خاصة الكريم والشجاع، أبد ما يتخلى عنه الله. وأنتم ظلوا كبسوا بهن بالبطل ودفنوهن، لا لبست لك لبسة بيها خير، ولا طلعت لك المكان بيه خير، ولا جاملت، ولا تونست، ولا سافرت، ولا رحت، تجيب وتكبس بهن بالبطل وتاليها تموت.